ومرحبا يا احلى متابعين، وياكم اخوكم علي الاسدي، ورجعت وياكم فيديو جديد. حبايب قلبي، نقلت الحاسبة مالتي ال gaming من المحل وقلت راح انقلها ان شاء الله هنا. جبتها حاليا، راح انصبها بهذا المكان ان شاء الله وابدا وياكم تصوير. شوف بعد العاب، اشياء غريبه. ها، شنو اللي ببالكم؟ كتبوا لي بالتعليقات. وعندي ادوات غريبه، يعني كلش كبيره، جبتها من مزاد سفان وجبتها اشياء من امازون، وجاي احضر هسه ان شاء الله المايك وهاي الترتيبات، وهاي شاشتين جبتها، والمضخم وهاي الترتيبات والكاميرا، فراح انصبها بهذا المكان. خليكم وياي وشوفوا الترتيب بالاخير. ومرحبا يا حبايب قلبي، رجعت وياكم بالفيديو هذا. حبايبي، مثل ما لاحظتوا كانت التجميع هنا، نقلتها بهذا الشكل ان شاء الله. فمثل ما تلاحظون بعد اكو هواي ترتيبات راح اضيفها للاستديو، مثل ما راح اغير المايك، الكاميرا، الترتيبات، وخليت مكان. مثل ما تلاحظون نزلت ال case هنا على مود شنو؟ اقدر اصور لكم هنا الشيء يعني اللي يعجبكم ان شاء الله، واذا اجيب اشياء غريبة ان شاء الله هم راح اصورها. فاللي اريده من عندكم حبايبي، طبوا لي على قناتي علي باسل، مثل ما تلاحظون بها الاشياء ان شاء الله تعجبكم. واللي اريده منكم همين شنو؟ تكتبوا لي بالتعليقات شنو تريدون من فيديو انزل الفيديو الجاي. وحتى الكرسي والترتيبات ان شاء الله راح اساعد. مثل ما تلاحظون هذا خطيه معوق هذا، وهذا مثل ما تلاحظون الكرسي طاقة تقاذفه، وكوكو طاح. قوم قوم. فحبايبي، اللي اريده من عندكم تنزلوا لي بالتعليقات تعليق حلو، تكتبوا لي شنو تريدون الفيديو الجاي، تشتركون بهالقناة الحلوة ان شاء الله راح تعجبكم، وانا وياكم راح ابلش شوي شوي ارتب هذا الاستديو. خليكم فيديو جاي، وتحياتي للجميع، اخوكم علي بازي، goodbye.